المغاربة بالخارج والداخل، ملقب بحموده الطلياني. جينا انضمنا لهذه المسيره. احنا جينا بغينا نوصلوا واحد الرسالة ديالنا لسيدنا الله ينصرو، الرأي العام ككل ولجميع المسؤولون، بان احنا نستنكروا من الاعتقال اللي تم اعتقال رجال الامن العشرة ظلما وعدوانا، بان رجل الامن الخدمة ديالو ما تيقيسو بالمسمان ولا تيد، لان خدمة عنف خصو يدير لك menottes، خصو يستعصى، خصو يدير. فلهذا كان هذه الرسالة ديالنا واضحه، بان هذا الاعتقال كان اعتقالا تعسفيا، وكانت الا مؤامرة بين وكيل العام ومن وراء وكيل العام، لان هذه الا تصفية حسابات مع السيد الحموشي لما تم تعيينه كرئيس الامن، مديرية الامن الوطني، تم تصفية حسابات. اما هذه الا تصفية حسابات، وحنا ما غنوقفوش اليومين هذا، لان غنبقاو ندوا وغنديروا وقفات حتى يتم اطلاق سراح المعتقلين التعسفيين، وكلنا رجال امن. وشكرا. وشعار.